احلى سويت رفيق يا مكلين. اخي السلام عليكم. سلام، صباح الخير. صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. طبعا عندنا 5 ايام تقريبا في الحركة المرورية الجديدة في المكنين. هذا طريق قدامنا تعرف، وهذا اللي يهز كنقولوا احنا لطبلبه، وهذا يجيب من طبلبه. هذا وسط المدينة. طبعا حاليا يوم الاربعاء. خليكم لكم التعليقات. صباح الخير. هي بطبيعتها نهار الاربعاء تبدا المكنين مسكره بطبيعتها ال circulation تبدا مسكره، تبدا فما شوية ضغط. صباح الخير. صحيح يا منير. هو راهو الضغط الكل في rond-point الجرة، هذا يلزم يلقاو فيه حل. يلزم اذا كانت تحبها تنجح العملية rond-point الجرة يلزم يلقاو فيه حل. يلزم يولي يجيب من محديه من غادي من شيرة قهوة شيله وعليك داوين ويهبط من شيرة بولبا برك. الطريق هذا اللي يمشيو منه تو هكا هذا يلزمو يتسكر باش يولي ويجيبوا على ال rond-point جوهره من غادي من محلي القباضه من الشيره هذيك. واحنا نتبعوا في الشأن العام والفكرة والقرار جديد، نلقاو برشا عباد ضد الفكرة وبرشا عباد مع، معناها برشا عباد عجبتهم وبرشا عباد يقول لك لا خلقت زحمة جديدة. لا وخلقت parking جديد زاد، ها ولا parking هذا. احنا دورنا ننقل الصورة كما هي وانتم عليكم التعليق. بربي يعطيونا آراءكم في التعليقات، اكتبوا لنا شنو رايكم بالمع او ضد، معناها اعطيونا رايكم. هذا rond-point الجرة، rond-point 5 سبتمبر presque، معناها فما انسيابيه في الطريق. ال rond-point هذا هو الضغط في rond-point الجرة، خاصة اليوم سوق ربع rond-point في الكيوسك. هما سيارات واقفة. باهي هذا الضغط، هذا طريقة بولبا ولا sens unique، نجيبه ما يهزش، مسكر بطبيعته بالحجر. ديما نذكروكم انه هو راهو sens unique باش الناس ما تغلطش. الخير يا سيدي. لاباس اخويا. ما تصورنيش، بتعدي قدامي ما تصورنيش. صباح الخير. ليه ما تظهرليش؟ ما تظهرليش. خليني هنا. هذاك يقول لك سير تاك عبد الغار. نفس الفيديوهات على مريح وسط. مرة مرة بكرة بكرة. صباح الخير يا حافظ. نعطيكم شوية آراء. نادر بن عزيزة قالت قرار فاشل، سامي مسعود عملوا في روج، نجلة بحر المسجد الكبيرة سايرة بين قاوة شبشوب والجرة، الطريق هذاك معناها اللي ولا sens unique يجيب من طلبة وما يردش. باهي. كمال العطاوي الأزمة خالقين أصحاب المصلحة، شوية روشيك وتوا تستانس العباد ويلزم شوية حزم ومواصلة على مستعملي الطريق. صحيح. سمير بن منصور التقييم يجب أن يكون بمقارنة المدة الزمنية اللي يقضيها المواطن على وسيلة النقل، هل هي أكثر أو أقل من السابق؟ معقول. صباح الخير. يلزم برشا توعية. صباح الخير. خير يا سي طارق. نهارك سعد الايام. النور يا سي طارق. وينهم المسؤولين؟ اخرجوا من البيروات، اخرجوا شوفوا الحركة المرورية، شوفوا المدينة كيفاش ولات، اخرجوا عاينوا، ما تشدوش بيرواتكم وتصحوا روسكم. يهديكم فما ربي، راهو راجعوا رواحكم يهديكم وصلحوا رواحكم. سيبوا البيروات واخرجوا عاينوا في الكياسات، شوفوا العباد وين واصله، ب2 كيلومتر واقفة بكرهبها من كل بلاصه، شيرة قصر هلال، شيرة ستاك، طبلبة. يجاو عاينوا وشوفوا، يجاو شوفوا اخي، وقولوا الحقيقة وراجعوا رواحكم وصلحوا شو تنجموا تصلحوا. راهو مش معقول اللي قاعد صاير في البلاد، راهو مش معقول. كياس ولا trois voies ولا autoroute واضرب ساعة تاكسي تقعد ساعة باش توصل وسط البلاد. أنا في rond-point الجرة اليوم. راهي ولات فوضى عارمة في البلاد، فوضى عارمة. صورني سي طارق، صورني صورني صورني، مش مشكل. هو اللي حاطين عليا قال لك حرف العباد. اه اخويا كل شيء في المباشر، اه في المباشر يا اخويا. شوفوا طرقاتنا كيفاش ولات، اه في المباشر. برشا ناس قولك شوية صبر زاد يا رمزي. يا اخويا اصبروا في عقلكم، اصبروا شوفوا شوفوا النتيجة يا اخويا. ها سيد معتمد، بتعاين يا اخويا وشوف. السيد الوالي السيد عيسى بتعاين. ناس السيد الوالي هبط لنا اخويا معاينة في البلاد، راهو مش معقول اللي صاير. شوفوا يا اخويا، شوفوا البلاد، شوفوا اخويا، شوفوا البلاد. صور لنا سي طارق البلاد الكل من رابع شير يا اخويا. هذاك الطريق لازم يتسكر هذاك باش يا ودي سكر سكر الكل، سكر مضمون امور. صحيح. هذوما يوليو يتعداو من ثم، هذا ولا جاي من جهة العيشه يتعداو. ناس مسؤولين، ناس سي قيس سعيد، السيد الوالي يرحم والديك يا سيد الوالي، السي عيسى موسى يرحم والديك، هابط عاين وشوفوا قرارات اللي عملوهم لنا. السلطات المحلية هذه والجهويه. جاي من زيت العين يتعدى من هذايا وهذايا يولي sens interdit. برشا commentaire ات رمزي يقول لك لا رجوع، خلي هيك. لا رجوع، خلي يا اخوي، كان عجبهم الوضع هكا خلي يا اخوي. برشا تعليق. خلي يا اخويا، كان عجبهم هكا خلي. وصل حتى للمنطقه. وريهم اخوي كيساتك مش ولات، خل تقعد اخوي هيك. كان عجبهم خل تقعد، ربي معاهم اخويا، ربي معاهم. ما عندناش خلافات شخصية احنا راهو، لا مع السيد النائب سي حمدي عبد العالي، لا مع مجدي، لا مع سي مجدي ثابت الكاتب العام، لا مع السيد المعتمد. ما عندناش حتى خلاف معاهم، نحبوهم ونعزوهم ويخدموا في البلاد فما ربي. اما مش معقول، راجعوا رواحكم، رمزي. راجعوا قراراتكم. سي حمادي، سي حمادي، لا ليه سي حمادي، لا ليه سي حمادي. ايش فكرة؟ ممكن توداي. تنجح ولن تنجح، ومن قبل عملها وغلطين، غلطين، غلطين غلطين. هذا الاكتظاظ مروري والحرارة اللي شفناها هيك. وما ننساوش اليوم هو السوق 4 زاد. سي حماد اتكلم انا صايح. سي حمادي شنو رايك في الحركة المرورية؟ تو انت جيت على الموتور. واحد برك يعدي. انا مزوز عاد. زوج واحد تحب لها خمسة. تحب لها برشا اعوان باش لازم وقفه كبيرة. شو غادي كيك كان كعبت كار هاي كان طوط ريت ولي كان بك يقف فيه. الطرق اللي ما لقيتهاش. بلا شد لحظة ماشي. اي بالطبيعة هي فما ناس معاها وناس ضد، وزيد بالطبيعة فكرة جديدة والحقيقة القرار تنفذ ب 80% برك، مازالت لازم الطريق هذايا يتسكر اذا كان يحبوا. هذه ولا الناس كلها مسكره. ابعد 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 بسم الله. ابعد، رد بالك على روحك. لا تعالوا. اللي مع نحن لا والله يقول معايا شنو الحل؟ حل شنو الحل؟ حلها عنها نحن نحن. هو مفترق جرة صحيح، ملتقى لثلاثة طرقات، اللي جاي من طبلبة واللي جاي من شيرة علي قداوين وقهوة شيلة، واللي جاي من الطريق هذا مقبل من rond-point 5 سبتمبر يتعدى قدامنا التعارف. ملتقى ثلاثة طرقات، ضغط كبير على ال rond-point وما يستحملش الحقيقة، يلزمو ينقص منه طريق إذا كان نحبوا الحكاية تنجح، خاصة الناس تعمل في معناها دورة بال rond-point وش ترجع. واليوم سوق معناها بطبيعته الكاس هذاك يبدا مسكر شوية. اي هو راهو الطريق كما قلنا معناها طريق بولبا ولا sens unique، برشا عباد ماشي بالها انه فيه اشغال، لا راهو sens unique ومازال تجربه، نقولوا احنا عملية بيضاء نجم فيها تغييرات، نجم فيها تحسينات. هاي center روحك. هاي شنو رايك؟ هايلة عجبتك يا؟ عاش لعب السحبه، لعب السحبه. صباح الخير. صباح الورد. السلام عليكم. شنو هذا؟ معناها حاله فوايات ولا معناها يا دار صور لنا بعد الانبه من غادي كيفاش الصف وصل له حتى الشكشوك. المخلق ولا في الجرة يا ترى، المخلق ولا في الجرة هنا ما عاد حد ينجم يتعدى كان بال goutte à goutte، خاطر الناس كل كان ما عادش ينجم يمشي. شكون يمشي كياس جمال؟ شكون يدخل كياس جمال؟ عنده الشارع هذا التيلاني كله interdit، انا فيه السوق وال marché كله interdit. معناها سامحني كانت الناس تمشي لحومة تونس، تمشي كياس جمال تطلع من وراء الشارع عرضه من قدام ال lycée يمشي لل faculté. شنو هذا؟ والله 36 دقيقة من السبيطار حتى وقعت الافراح، 36 دقيقة من السبيطار وقعت الافراح. كانت الناس تمشي لل faculté وكياس جمال ولحومة تونس من وراء جامع عرفة، من الكياس هذاك نتاع ال marché نتاع كل يوم. اي تو ما عاد حتى حد ينجم يدور ويمشي منه. الخلق الكل ولات هنا في الجرة. رانا خدمة وحدة كبيرة. أنا واحد من الناس ك taxiste باش نمشي نخدم من فوق، سيادة لم تبوك جرة. الركاب مطيشة، تحب تمشي للسبيطار وشارع الأنبا وشبشوب. والكيني غادي كاين كيني والعمارات نتاع التحليل. يا خويا السماح البلاد مشات ولات كل واحد معكوس. شو يخرج من شارع العطاويل يلزمو يمشي بحذا الأنبا ولا مسك المدينة ولا شبشوب، من شارع العطاويل يلزمو يهبط في الجرة. ما عاد حتى حد ينجم يمشي هكا كان، كل الناس كل معكوسة. ولا عملوه l'affaire هذا باش نفاضيو كياس قلبه يا طارق. هذا هو بيدو الكياس، هذا بيدو هو اللي تخلق. شو يا خويا؟ أنا نطلب من المسؤولين باش يهبطوا على كراهبهم ويعملوا كياس قلب هذا ويجيو يشوفوا من العنبه ومن شبشوب قداش يقعد وقت باش يتعدى من الجبل، والا يوقف شوية، يوقف هكا، يوقف كرهبته ويبدا يتفرج من بحذاه نوري ويتفرج على المنظر. هيا يا طارق ربي يعينك. ان شاء الله ربي يعينك يعيشك. تو احنا دورنا نوصلوا اصوات العباد اللي معاه واللي ضد واللي مش عاجبه واللي عاجبه. عبد القادر فما ناس تتفرج راهو ما غير كلام زايد، نفس قول التعليق. كما قلنا لازم الكاس هذا يتسكر، هذا يتسكر تو الناس الكل تولي تدخل من قدام دار القرآن. سي طارق محمد العباد والبني هو والثاني والمقبل القسمة وقبلنا على الكلام كانوا 4 كلام. هذا مش حتى الاختلاف مش يزيد، مش يزيد هو السنين مش يطلع ما فماش حل. ربي يهديهم بس صعب يرجعوا كما كانت البلاد. الصباح نمشي نتعدى نضرب الصعب البلاد رجع البلاد كما كانت. علاش علاش؟ رجعوا مدينتنا كما كانت، رجعوا مدينتنا كما كانت، مش معقول والله لا معقول. اعملوا بلاد interdite كنت interdite ويكون كبار الجيران. علاش تذكرت؟ يلاحظوا كل شيء، سيد المعبد يلاحظ من بكري، المرور يلاحظ من بكري. علاش هيك نهار اربعة؟ شوفوا اثنين وشوفوا ثلاثة وشوفوا كان ما عملوا ما كان بديل أوكي. بريك. برنامج يعني فقير والله له برنامج، مش برنامج. هاك تشوف الحوض، هاك تشوف الدنيا، هاك تشوف الزحمة زادت حبس على قبل راهو وسيرتو ترى فيه بعض اليوم سوق. احنا شو مشكلتنا في الكيران وفي مشكلتنا في الكيران، مشكلتنا في السميات، هذا كله قاعد يدخل وسط البلاد. شو نعمل؟ ما عملنا حتى شيء، عم الناس البونجور. لازم الحق، لازم نشوفوا حل. حسب مارينا اللي جاي من طبولبة كل يدوروا على اليسار يمشيوا لطريق قاو تشيلا. معناها هذا علاش قلت لك ضغط على rond-point الجرة. صباح الخير هيثم. شوف كان وين استشرتوا قطاع غير منتظم وقطاع منتظم على الحالة المرورية ولا خذوا وحدكم القرار واحنا ماناش موجودين. علاش مالي بلاد وما نعرفوا شيء؟ شكون استشهد؟ هيك. سلام. خالته المتوفين منور وعبد الرحمن الزردوق، اولاده كمال وشمال واحمد ورمزي الزردوق. ادفن بعد صلاة العصر، والمقبره مقبره القوبي، صلاة الجنازة في جامع التكبير، مقر ما اشترك الجياد حومه القمالات. صار.